اكبر قمعه تقمع مشجع جزائري مع الصحفي ديال البي ان سبور، ولكن يستاهل. تفرجت. الرحمن الرحيم. كاين petit message ان شاء الله يوصل رئيس الكاف على جال تيكيات التذاكر. طبعا التذاكر عادي، هذه مشكلة التذاكر، لكنها اكيد متوفرة كانت على المنصات. الاكيد الجماهير الجزائرية كلها تريد ان تتواجد في الملعب. شي علاقة معاك كي دايره، ولكن نتوما كتبغيو هاد القمع هذا، فين ما مشيتو كتشكاو تذاكر تذاكر تذاكر. حتى شي منتخب ما خرج كيقول التذاكر من غيركم. واش باغيين تدخلوا لل terrain بلاش؟ راه ما يمكنش. ولكن الحمد لله ما نبقاوش نسمعوا هاد الشكاوي مازال. نيجيريا راه صيفطتكم بحالكم دابا، الله يرحم من زار وخفف، هزوا سيكانكم وشطايطكم وقصدوا المطار، راه ما بقيناش باغيين نشوفوكم هنا مازال. وراه حنا غنفديو لكم التصار بحال في كاس العرب. دابا نضربوا نيجيريا ونقموا ليكم ونمشيو نديو الكاس وانتم تفرجوا في التلفزيون عادي.